صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك يا يا أبا الزهراء يا رحمة الله الواسعة يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما. ألا يا رسول الله كنت رجائي وكنت برا ولم تكن جافيا وكنت رحيما للبرية هاديا فليبكي عليك اليوم من كان باكيا ماذا على من شم تربة أحمد ألا يشم مدى الزمان غواليا قل للمغيب تحت أطباق الثرى إن كنت تسمع صرختي وندائي قد كنت ذات حمى بظل محمد لا أختشي ضيما وكان حمى ليا واليوم أخشع للذليل وأتقي ضيمي وأدفع ظالمي بردايا صبت علي مصائب لو أنها يا صبت على الأيام صرنا يا
فإذا بكت قمرية في ليلها شجنا على غصن بكيت صبايا يا قومك يا بويا تطلب ديون، والله قومك يا بويا تطلب ديون، وبوجودك فلا قدروا يقولون خلوا حسين وحسين يبكون قامك يا ابويا ما رعوني، بس ما يا رحت يا سيد البرية ردت أصحابك جاهلية ورا البايا لما انهجس بيا عصرني وطحت فوق الوطية. عندك حنة عندك أنها يا عصرني وطحت فوق الوطية، ولكنما الأمر لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الحق تعالى في محكم كتابه وجليل خطابه من فضله: بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العلي العظيم، تعجيلا لفرج المولى صاحب العصر والزمان وقبولا للأعمال والمجلس. الصلاة على محمد وآل محمد بأعلى الأصوات. الرسالة النبوية بفحواها غمرت شخصية النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فهو نبي ورسول بالدرجة الأولى. وفي الدرجة الثانية أن النبي صلى الله عليه وآله ليس له شغل شاغل إلا الرسالة، فنجد أن الرسالة النبوية غمرت وتشربت بشخصية النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وثمرة هذه الكلمة على أن النبي شخصيته متشربة بالرسالة. نعم، تجد هنالك من يعمل في المجال الديني في المجال الخيري ولكنه له منافع شخصية، له أعمال أخرى يقوم بها، بينما حينما نقرأ شخصية النبي صلى الله عليه وآله نجد أن الرسالة النبوية متداخلة في كل مفاصل حياة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فإن الرسالة قد غمرت
شخصية النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فهو نبي ورسول. والنبي صلى الله عليه وآله بما له من الصفات ومن الميزات ومن المقامات، فإن القرآن الكريم كان يعطي خطابا خاصا لرسول الله صلى الله عليه وآله. حينما نقرأ عن الخطابات القرآنية، عن خطابات السماء مع الأنبياء، نجد الخطاب مع النبي صلى الله عليه وآله مختلفا. حينما توصف الرحمة الإلهية عند الأنبياء، ولكن توصف عند النبي صلى الله عليه وآله بصفة بارزة: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. للعالمين أي كل العوالم التي فيها النبي صلى الله عليه وآله الرحمة الإلهية تغمرها، باعتبار هنالك إشارة على أن الأزمنة التي سبقت النبي صلى الله عليه وآله، العوالم التي سبقت النبي، منذ عالم الميثاق، عالم الذر، عالم الخليقة، عالم الأرواح، كل هذه العوالم كان يوجد فيها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وهذا واضح من خلال آيات الكتاب. القرآن لما يتحدث عن ميثاق النبيين: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. هذا الكلام في تلك العوالم. ما من نبي يختم له بختم النبوة إلا أن يقر بفضل رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وما من نبي إلا وبشر برسول الله صلى الله عليه وآله. إذن وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. العوالم التي سبقت النبي والعوالم التي جاءت من بعد النبي صلى الله عليه وآله، باعتباره هو خاتم الأنبياء والمرسلين، والدين الإسلامي هو خاتم الديانات. إذن الرحمة عظيمة التي تجلت برسول الله صلى الله عليه وآله، وأن الله تبارك وتعالى له من الصفات التي تتجلى في أجل خلقه، وهو النبي صلى الله عليه وآله، صفة الرحمة. الله تبارك وتعالى من أسمائه الرحمن الرحيم. هذه الرحمة تتجلى بأعظم صفاتها في نبينا الأكرم محمد صلى الله عليه وآله وسلم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. لما نقرأ بعض النصوص عن هذه الرحمة التي تجلت في نبينا الأكرم صلى الله عليه وآله، وهذه الرواية يرويها أهل السنة من الفريق الآخر من المسلمين، رواية السمهودي صاحب كتاب وفاء الوفاء في معرفة أخبار دار المصطفى، عن أبي سعيد الخدري عن عمار ابن ياسر. يلتفت النبي إلى عمار ويقول له: يا عمار، حياتي خير لكم ومماتي خير لكم. عمار بدأ يتساءل: يا رسول الله، حياتك خير لنا؟ نعم، أنت أحد الأمانين، وما كان الله معذبهم وأنت فيهم، وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. أنت أمان لأهل الأرض ولأهل السماء. أنت في حياتك يا رسول الله رحمة إلهية متجلية في قلب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ولكن كيف
بعد حياة النبي أن تبقى هذه الرحمة، وأن النبي قد رحل عن عالم الدنيا. قال: حياتي خير لكم ومماتي خير لكم. حياتك يا رسول الله، يا رسول الله، حياتك خير لنا، أنت أحد الأمانين. الله لم ينزل العذاب في أمة رسول الله رحمة بقلب رسول الله ولهذه الأمة المرحومة التي بعث فيها النبي الأكرم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ولكن كيف نتعامل مع حياة النبي بعد الدنيا، بعد رحيله عن الدنيا؟ قال: فإن أعمالكم تعرض علي، إذا رأيت خيرا حمدت الله، وإذا رأيت شرا استغفرت الله لكم. شوف النعمة، رسول الله صلى الله عليه وآله في حياته وفي مماته رحمة إلهية متجلية. أعمالنا تعرض على نبينا صلى الله عليه وآله. يقول: إذا أشوف خير أحمد الله على هذا الخير الذي أنتم فيه، وإذا رأيت شرا استغفرت الله لكم. يعني في حياته وفي مماته تبقى هذه الرحمة. وهذا واقعا كن نتوقف عنده أيها الكرام. إذا كانت أعمالنا تعرض على نبينا، فواقعا يحتاج أن الإنسان يلتفت إلى حياته، يلتفت إلى تصرفاته، يلتفت إلى معاملاته. إذا كان الرقيب على الأعمال هو النبي، واقعا الإنسان يصيبه الخجل لما يقوم بعمل مشين وأمام شخص محترم، فكيف إذا كان النبي صلى الله عليه وآله؟ كيف أن الإنسان يقترف الذنوب والمعاصي وهو في هذه الأمة المرحومة التي بعث بها النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ بس لما تأتي إلى نفس القوم اللي يروون هالخبر على أن النبي صلى الله عليه وآله حياته خير لنا ومماته خير لنا، حينما يأتون إلى مقام النبي ينقصون من مقام النبي، يقولون أن النبي قد مات ولا يضر ولا ينفع. وحسر عليك إذا تمر على قبر النبي وترفع يدك وتقول: السلام عليك يا رسول الله. تنقلب القيامة، تقوم الدنيا وما تقعد. لا تشرك يا حاج أنك تسلم على الأموات، مو أنتم جاي تنقلون على أن النبي صلى الله عليه وآله حياته خير لنا ومماته خير لنا. وإن جئتم إلى البرهان فالبرهان واضح أن النبي هو حي، وإن كان قد رحل عن عالم الدنيا. الدليل هالرواية اللي يرويها السمهودي في كتاب وفاء الوفاء في معرفة أخبار دار المصطفى عن أبي سعيد الخدري، وهذه كثير في كثير من مصادركم تنقلونها. الأمر الثاني، القرآن لما يتحدث عن الشهداء ماذا يتحدث؟ يقول: الشهداء أحياء أم أموات؟ شو تقولون؟ أحياء. بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم شنو يرزقون. أرجوك، أحياء وين؟ بعد مماتهم لو قبل مماتهم؟ قبل مماتهم كلنا أحياء، ولكن بعد ممات الشهيد الذي يلاقي حتف في ساحة المعركة أحياء عند ربهم يرزقون. إذا كان الشهداء هم أحياء عند الله ويرزقون، فكيف بسيد الشهداء وهو النبي الأكرم محمد صلى الله عليه وآله وسلم؟ اللهم صل على. إذن النبي بهالدليل كذلك هو حي يرزق، وكذلك فإن الأعمال تعرض عليه
إذا رأى خيرا حمد الله، وإذا رأى شرا استغفر الله لنا. بعد أكو دليل على بقاء واستمرارية حياة النبي؟ نعم، القرآن يصرح بذلك. بسم الله الرحمن الرحيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله صل على القرآن ما قال لنا تعالوا سلموا على أموات، على من لا ينفع ولا يضر، على جثة هامدة، على روح ميتة أبدا. صلوا عليه وسلموا تسليما، وهذا خطاب واضح للحي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه. هل أن القرآن يأمرنا بما هو منافي له، أم أن القرآن يخبرنا بما هو حقيقة واقعية؟ الحقيقة أن النبي هو حي وإن رحل عن عالم الدنيا، وهذا في قرارة اعتقادنا برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هذه الرحمة الإلهية التي تتجلى في رسول الله. ولو قرأنا هذه الرحمة في حياة النبي تجد الكثير من القصص والكثير من الحكايات والكثير من الروايات التي رويت في هذه الرحمة. النبي صلى الله عليه وآله في يوم من الأيام كان نائما تحت شجرة، وكان معلقا سيفه إلى تلك الشجرة. جاءه عدو غاشم، جاء فجذب سيف النبي صلى الله عليه وآله وارتقى على صدر رسول الله. قال: من الذي يمنعك عن قتلي إياك يا محمد؟ النبي صلى الله عليه وآله قال: الذي يمنعك هو الله تبارك وتعالى. في هذه اللحظات انقلبت الأمور، فأصبح السيف بيد رسول الله صلى الله عليه وآله. قال: ما الذي يمنعك عن قتلي إياك؟ قال: هي رحمتك يا رسول الله. النبي رحوم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أنت لما تذكر النبي تحس بقرارة نفس، تحس بهدوء وباطمئنان. وإلا أرجوك لما تدخل زليخة على نبي الله يوسف الصديق، ويوسف الصديق كان هو عزيزا لمصر، وزليخة تغيرت أحوالها لما دخلت على يوسف الصديق وقد تغير بها الحال. سألها يوسف الصديق قال لها: ما الذي آل بك إلى هكذا؟ أنت تغيرت أحوالك هواي، شنو اللي غيرك؟ قالت: الحمد لله الذي جعل الملوك عبيدا بمعصيتهم لله، وجعل العبيد ملوكا بطاعتهم لله. ثم سألها قال: ما الذي دعاك إلى هذا يا زليخة؟ قالت: حسن وجهك يا يوسف. قال: تقولين جمالي وحسن وجهي؟ قالت: بلى. قال لها: كيف بك إذا رأيت نبي يخرج في آخر الزمان اسمه أحمد؟ الله صل على. إذا شوفين هالنبي أجمل مني، فإنه أصبح مني وجها، وأسقى مني كفا، وأطيب ريح، وإلى آخره من صفات النبي صلى الله عليه وآله. قالت له: لقد صدقت يا يوسف. قال لها: كيف علمت أني صادق؟ قالت: لأنك عندما ذكرت اسمه وقع حبه في قلبي. أنت من تذكر النبي يشوف قلبك يرق لرسول الله، ملئه الرحمة
والبركة والخير. من صفات النبي صلى الله عليه وآله، وكان القرآن يصرح بها، وهو الخلق الرفيع. وأنك لعلى خلق عظيم، وإنك لعلى خلق عظيم. خلق النبي كان مدعاة لكل الناس في كل تعاملاته، في كل سكناته، في كل حركاته. حتى بعض الروايات حينما تتحدث عن خلق النبي صلى الله عليه وآله تصفه كالبنت الباكر بين الناس. المتعارف عند العرب البنت الباكر تكون مستحية. النبي صلى الله عليه وآله تصفه الرواية كالبنت الباكر بين الناس لخلقه ولحيائه. خلق النبي عظيم. انت شوف تعاملات النبي كيف يسلم على الصغير والكبير ويوقر ذي الشيبة، وكان يطعم الطعام. وإذا جلس بين الناس يأتي السائل فيسأل: من فيكم رسول الله؟ منو بكم النبي؟ ما يعرف، ما يميزه من بين الناس. من فيكم رسول الله؟ حتى جعلت له دكة، اللي يدخل إلى المسجد النبوي يشوف هالعلائم، هالإشارات، هالأماكن اللي هي مثل دكة المأذنة، أو يشوف مثل الإسطوانات الموجودة، السرير، الحرس، الوفود إلى آخره. وأكو دكة للنبي صلى الله عليه وآله جعلت في المسجد حتى يميز عن غيره. إذا جاء السائل يعرف أن الجالس هو رسول الله صلى الله عليه وآله لخلقه ولرفاعته. وإلا تجد ذلك اليهودي الذي كان يعترض النبي بأبي هو وأمي، ويشتم النبي ويلقي عليه القمامة، أجلكم الله يذب الزبالة على رسول الله. هذاك اليوم اجى النبي مر على تلك الطريق، لم يجد ذلك اليهودي، سأل: أين ذلك اليهودي الذي طالما كان يؤذيني؟ قالوا له: يا رسول الله، إن ذلك اليهودي على فراش المرض، مريض. يأتي النبي إلى عيادة ذلك اليهودي، يطرق الباب حتى يدخل إلى ذلك البيت ليملأه رحمة وبركة ونورا. عندما علم ذلك اليهودي بأن الآتي إلى داره والذي جاء لعيادته هو نبي الرحمة، واقعا نظر إلى رسول الله فبكى. قال له: يا رسول الله، طالما تعرضت إليك بالأذى ورميتك بالقاذورات وبالقمامة، جئت لي عيادتي. قال: هكذا هو ديني. قال: هكذا هو دينك؟ قال: بلى. قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك يا محمد رسول الله. اللهم صل على. وش قد احنا محتاجين أن نكون على هالمستوى من الخلق الرفيع، توقر الكبير، تحترم الصغير، تحترم الله، تحترم صلاتك، تحترم جارك. وأنا ذكرت لكم أن النبي يراقب: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون يرون هذه الأعمال. النبي يراقب. أنت لما تكون عليك فد كاميرا مراقبة، الإنسان يحسن من سلوكه، لأن واقع تحت خط الخطر، تحت خط المراقبة وتحت خط الترقب، يكون بهالشكل. فكيف أننا نرتكب ما يخالف الشريعة وما يدخل الحزن على قلب رسول الله، والنبي ينظر إلى ذلك. خلق رفيع. وإنك لعلى خلق عظيم، عظمة. تشوف كل تعاملات النبي بالأخلاق الفاضلة. إنما الأمم الأخلاق.
أنت لما تقرأ عن حياة النبي تجدها مليئة بالقصص والعبر من الأخلاق التي سطرها النبي صلى الله عليه وآله وسلم. تدخل امرأة إلى المجلس والنبي كان في صلاته، جاءت فجذبت رداء النبي، خذت رداء النبي، قام لها رسول الله، لم تتكلم بكلمة واحدة ولم يكلمها، ثم رجع إلى مكانه، فجاءت في المرة الثانية جذبت رداء النبي، فإن النبي صلى الله عليه وآله قام لها فلم تكلمه ولم حتى في الثالثة، فأخذت هدبة من رداء النبي، من عباءة النبي، هدبة أو نسمي هذا الخمل، أخذته من رداء النبي. سئلت هذه لماذا فعلت؟ أخذ الناس يلومها على هذا التصرف. قالت إن لنا مريض في دارنا وأهلي أوصوني أني أأتي ببركة من ثوب النبي صلى الله عليه وآله، ولكن في المرة الأولى رآني النبي فاستحييت أن أوجب عليه ذلك، أقول له يا رسول الله تعال انطيني، استحييت من رسول الله، اجيت آخذ بركة حتى في المرة الثانية والمرة الثالثة، فجذبت منه هدبة لكي تتبرك بشيء من ثوب النبي صلى الله عليه وآله. وإذا شوف الإرث النبوي الذي خلفه النبي، الرحمة الإلهية تتجلى بين الناس والناس بعيدون كل البعد عن هذه الرحمة، ولم يشعروا بها لأنهم يلهثون وراء دنيا فانية، دنيا الأموال والمناصب، وشوف الإنسان تشرق به الدنيا وتغرب، بينما تشوف الرحمة هالينبوع العظيم، هالبحر المتلاطم الأمواج برحمة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. من صفات النبي صلى الله عليه وآله يصفه القرآن بالعبودية المطلقة، العبودية المطلقة، يعني كما ذكرت في بداية البحث على أن القرآن يتعامل مع النبي بصفة تختلف عما يتعامل به مع باقي الأنبياء. جاي تلاحظ شلون؟ لما يتعامل مع عبودية النبي كيف يتحدث القرآن عن هذا العبد صاحب العبودية المطلقة. سبحان الذي أسرى بمن؟ ما قالت بمحمد، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد بعبده، يعني القرآن يصف النبي بالعبودية المطلقة، العبد المتكامل، بينما ما تقرأ هذه الصفة عند باقي الأنبياء إلا برسول الله صلى الله عليه وآله. القرآن يتعرض إلى الأنبياء، سلام على إبراهيم، سلام على نوح في العالمين وإلى آخره، ولكن حينما يتعرض إلى رسول الله يقول سبحان الذي أسرى بعبده وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. الآية أرادت أن تشير إلى أحداث ما بعد النبي، ما زال النبي في ظهرانيكم، ما زال النبي موجود، أنتم تتعاملون مع نبي الرحمة هكذا بالرقة والدعاء، بل البعض منهم كان يتطاول على رسول الله، كانوا يرفعون أصواتهم عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، والذين ينادونك من وراء الحجرات. جاءت تلاحظ شلون أكثرهم لا يعقلون، ما يعقلون لأن ما يعرفون من أنت يا رسول الله، أنت صاحب الرحمة الإلهية، أنت صاحب الخلق الرفيع، أنت العبد المتكامل. هكذا هو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ماذا فعلتم بأمة النبي؟ والمرء يكرم بأهله. أنت اليوم
لما تتعرض الشخص تقول هذا إكراما لوالده، إكراما لرسول الله. ما أعطوا حق أهل البيت أبدا، ولا حق الزهراء بأبي هي وأمي. النبي على فراش الموت ويوصي إلى علي أن يأتي عند جسده، ويوصي إلى الزهراء عليها السلام، ثم ينظر إلى علي وإلى الزهراء تارة أخرى، فيضع يد الزهراء بيد علي بن أبي طالب، يقول له: يا أبا الحسن، هذه وديعة عندك. الوديعة حفظوها، الوديعة لرسول الله؟ لا أبدا، لا والله. النبي بعد لم يقبر والقوم يتآمرون على رسول الله. أتفاخرون وملء ماضيكم خرافات سخيفة. تركتم النبي على فراش الموت وانتخبتم الخليفة. أنتم تركتم النبي على فراش الموت ورحتوا أنتم تتآمرون، وكل اللي جرى في ذلك اليوم المخطط الذي خطط لقتل النبي ولعلي ولفاطمة ولأبناء الزهراء. يا من يسائل دائبا عن كل معضلة سخيفة، لا تكشفن مغطأ فلربما كشفت جيفة، إن الجواب لحاذر لكنني أخفيته خيفة، فلرب مستور بدا كالطبل من تحت القطيفة، لولا اعتداء رعية ألغى سياستها الخليفة، لرويت لكم عن آل محمد جملا طريفة تغنيكم عما قاله مالك وأبو حنيفة، ولقلت لكم إن الحسين قتل في يوم السقيفة، ولأي حال لحدت في الليل فاطمة الشريفة. النبي على فراش الموت وهو ينظر إلى الزهراء كأني بها وقد دخل الذل بيتها. يا رسول الله، أيام قلائل بعد مصاب النبي بعد قبره، الآن يقبر، وإذا بالقوم يجتمعون على أمر دبروه ويجتمعون على دنيا زائلة، كأني بها وقد دخل الذل بيتها، وانتهكت حرمتها، وغصب حقها، وأسقط جنينها، وكسر جنبها، وهي تنادي: ومحمدا، فلا تجاب، وتستغيث فلا تغاث. تقول له: قومك يا ابويا ما رعوني، وخلاف عينك مرمروني، قومك يا ابويا ما يرعوني، وخلاف عينك مرمروني، خذوا نحلتي وبكوا عيوني، يا بس ما غبت يا سيد البرية، ردت اصحى يا ابك جاهلية، قدامهم نسل الدعية، ورا البايا بلما انهجس بيا، شتمني عصرني وطحت فوق الوطية، يا البايا
لبست الحزن طول الدهر. والله يا البعيب لبست الحزن طول الدهر، يا البعيب ذهول ولا بقى نفكر. يا البعيب نجدك وين محسن صقاب، يا الباب يا الباب يوم العصرة والزهرة الزكية، يا يوم العصرة والزهرة يا الزكية. كذلك اكو موقف لما حضرت الزهراء بروحها في كربلاء عند جسد الحسين، حينما جاء ذلك الرجل وأخذ بقطع خنصر الحسين، قطع كفوف الحسين، تقول الرواية نزلت أنوار من السماء، علي وفاطمة ورسول الله والحسن يبكون عند رسول الله. يقول هنا عادك الزهراء لما حضرت عند ولدها وناحت على ولدها، ثم نظرت إلى جسد الحسين، أخذت تخاطب جسد الحسين، قل له يا ابني شوف جدك قاعد قبالك، يصيح حسين يا ابن الصاير بحالك. رسول الله في قلبه غصة الحسين في المهد ويبكيه النبي. يا ابني شوف جدك قاعد قبالك، يصيح حسين يا ابن الصاير بحالك. يا ابني من قطع يا يمناك وشمالك، صدرك ليش يا ابن الخيل رضنا، يا صدرك يا ابني ليش الخيل يا الرب ولكنما الأمر لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فرج عنا يا الله فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب من ذلك يا الله. ارفعوا أيديكم بالدعاء. اللهم إنا نسألك وندعوك بنبينا نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اشفي كل مريض، اللهم اقضي حوائج المحتاجين، يسر أمورهم يا الله. اللهم من كان طالب حاجة في هذا المجلس المبارك، اللهم اقضي حوائج المحتاجين، سهل أمورهم يا الله. اللهم عجل الفرج لمولانا صاحب العصر والزمان، واملأ الأرض به قسطا وعدلا بعدما ملئت ظلما وجورا. إلى شرف النبي المصطفى وآله الأطهار، وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات، وإلى من مات على الإيمان، وبالخصوص إلى أموات الحاضرين والسامعين والمؤسسين لهذه الحسينية المباركة. بلغ اللهم الجميع ثواب الفاتحة معطرة بالصلاة على محمد وآل محمد.